السلام عليكم ورمضان كريم عليكم جميعا يا رب. من سنتين ثلاثة كنا جربنا الهافال الاتش 6 وكانت عربية بصراحة كويسة جدا، ومن شهرين برضو جربت الجوليون وكانت برضو عربية كويسة. وبالنسبة لي شركة هافال من أول الشركات الصينية اللي رفعت من معايير الجودة وصلابة البناء في عربياتهم، وبصراحة عربياتهم بالنسبة لي كانت تجارب مميزة. النهاردة احنا معانا الهافال الاتش 6 ولكن نسخة الهايبريد الاتش اي في، عربية جالي عليها أسئلة كتير جدا خصوصا من اخواتنا اللي قاعدين في الخليج اللي كانوا عايزين يجيبوا العربية دي تبع المبادرة. فالنهاردة احنا هنفصص العربية حتة حتة، نشوف الفروقات اللي بينها وبين نسخة البنزين، ونشوف المميزات والعيوب، ونشوف هل هي فعلا تستاهل ولا لا. ولو عايز تعرف سعر العربيه في اي وقت بتتفرج فيه على الفيديو ادخل على لينك موقع هتلاقي، وده هيعرفك الاسعار المحدثه وكمان سعر السوق وسعر السياره عند التجار. الفيس ليفت او تحديث منتصف العمر بالنسبه للاتش 6 شهد شويه تعديلات بسيطه على مقدمه ومؤخره العربيه، ابرزها الشبكه بتاعه العربيه بقت بتيجي بشبكه جديده بالكامل، والحاجه الحلوه من وجهه نظري ان اللون الاسود بقى طاغي اكتر من النواكل اللي كانت طاغيه في شبكه اللي قبل الفيس ليفت. فوانيس محدثه شويه، والابرز بقى في عربيه الاتش اي في او نسخه الهايبريد هي انك هتلاقي هافال موجوده في الشبكه باللون الازرق او اللون اللي هو اللبني ده. الاضاءه بتاعه العربيه ال اي دي بالكامل، عالي وواطي وفوجات، تعتبر جيده جدا في النور الواطي، تعتبر متوسطه في النور العالي. وتصميم الشبكه ممكن يخدعك تحس انها كهرباء ومقفوله وكده، ولكن هي فيها فتحات تهويه عاديه جدا. حساسات الركن بتاعه العربيه فيها حساسات ركن في كل الاجناب وبتركن لوحدها، كمان فيها نظام كاميرات 360 يعتبر النقاء بتاعه متميز جدا. ولو عايز تحمي الدهان بتاع العربيه فانا دايما بنصح بشركه كاربورجيني الافلام الحمايه، نثق فيهم تماما في جوده المنتج وجوده الصناعه، وهتلاقيهم قريبين منك في الشيخ زايد وفي التجمع وفي المنصوره وفي الرياض وقريبا جدا باذن الله في دبي. اتش 6 عربيه ما هياش صغيره، عربيه كبيره 4 متر 70 تقريبا الطول بتاعها، قاعده العجلات 274 سم. وهنلاحظ برضو الحليات السوداء موجوده في جنب العربيه، الحليه الجديده اللي موجوده هنا، الجنوط اللي باللون الاسود مقاس 19 مقاس 225 على 55، بتوفر جانب اطار جيد وبتوفر راحه كويسه جدا. كمان الفريم الاسود اللي حوالين النوافذ واللي في الروف راكس مدي للعربيه شكل رياضي واحلى كتير كتير فعلا من النواكل. وعشان محبي النواكل برضه هو عامل لك العتب فيه حته نيكل كده. العربيه بتيجي بزجاج ملون بدرجه تعتيم جيده جدا، وده اوبشن مش متوفر في كل العربيات الصيني. المرايات بتاعه العربيه برضه فيها فريم كده باللون الاسود، وفيها الكاميرا بتاعه ال 360، فيها اضاءه ترحيبيه، وكمان فيها تحذير النقاط العمياء. وطبعا العربيه فيها دخول بصمه بدون مفتاح، وخط السقف الشكل الطبيعي للاس يو في كما يقول الكتاب، ولكن الحركات كلها زي ما بقول لكم في الروف راك الاسود والحليه السوداء اللي هنا والسموكينج الاسود اللي حوالين الفوانيس، بصراحه مدي للعربيه شكل احسن من الشكل السابق بكتير. ظهر العربيه فيه تحديثات في السبويلر، الشكل بتاع اللمبات اللي هنا فيها ليد بار جديد وفوانيس بتصميم محدث، وكلمه هافال بالفونت الضخم اللي موجود بيزود من ضخامه وشكل العربيه مع الاطار النيكل. وهنا الاتش 6 وتحتها اتش اي في عشان خاطر تعرف ان هي دي النسخه الهجين. حساسات الركن واصطدام فيه شويه حركات كده من تحت، ما هواش ديفيوزر يعني، مع وجود نور الشبوره الخلفي هنا وكاميرا المساعده في الرؤيه الخلفيه والعواكس اللي في الجنبين. انا بصراحه شايف ان شكل العربيه برضو ليه هيبه وحضور مميزين جدا على الطريق. شنطه العربيه على وضعها ده 407 لتر، اصغر من النسخه العاديه، ولكن لما بتنزل الغطا ده او بتلمه بيبقى عندك القدره ان انت تحمل من الارضيه لحد السقف، فبتزيد المساحه بتاعه الشنطه. ولو نيمت الكنبه اللي ورا اللي بتنزل بمقدار التلت والتلتين المساحه بتوصل لاكتر من 1400 لتر. هنلاقي الشنطه فيها جيبين للتخزين جنب الارضيه، فيها منفذ 12 فولت، فيها نقاط للتعليق والتثبيت. وطبعا اللي مقلل من مساحه الشنطه ان ارضيه الشنطه ارتفعت بسبب وجود البطاريه تحت، فالعربيه بتنزل من غير ستبن، بينزل معها طقم اصلاح وكمبريسور، لان ده سؤال جالي كتير جدا من الناس اللي مهتمين بالعربيه فانا جاوبت عليه اهو. وطبعا الشنطه بتيجي فتح وقفل كهرباء. زاويه فتح الباب الخلفي واسعه، ومع حجم العربيه انت تقدر تدخل كرسي اطفال ايا كان حجمه وتثبته في نقاط تثبيت كراسي الاطفال ايزوفيكس اللي موجوده في الكنبه الخلفيه. الخامات اللي مستخدمه في اعلى الباب الخلفي ما تعتبرش احسن حاجه، بلاستيك ما هواش مواد لينه، ولكن فيها جزء من البيانو بلاك وفيها تطعيمات كده نواكل، والجزء اللي بتسند عليه كوعك متبطن تبطين جيد جدا ومريح. وجيوب التخزين اللي في الابواب الخلفيه تعتبر معقوله. عندك برضو جيوب تخزين في ظهر المقاعد الاماميه، فتحات تكييف لركاب القسم الخلفي، منفذين يو اس بي يستخدموا للشحن فقط، ولكن هم للاسف يو اس بي تايب اي، كل اللي في العربيه يو اس بي اي، مفيش فيها يو اس بي سي خالص. وما عندكش القدره على تحريك الكنبه الخلفيه سواء لقدام لورا او الظهر بتاعها ما هواش ريكلايننج. وعندك هنا المخدع فيه 2 حاملات اكواب فيهم اماكن للتثبيت. تعالوا كده نشوف المساحات.
المساحات بقى هنا في العربيه ولا كلمه، مساحه الركب في العربيه مهوله. انا متوسط القامه وده متظبط على وضعيه قيادتي، بس لو انت 2 متر هتبقى قاعد مرتاح. مساحه الاقدام برضو كبيره جدا، والارضيه بتاعت العربيه شبه مسطحه وكمان مساحتها كبيره. مساحه الرؤوس حلو قوي. السقف البانوراما الكبير اللي مغطي لحد ورا دماغ الركاب اللي قاعدين في القسم الخلفي برضو مدي رحابه كبيره جدا للعربيه مع لون الفرش الفاتح. والمقعد الوسطي مساحه الجلوس فيه واسعه ومريحه. الظهر ناشف شويه عشان المخدع. مساحه الرؤوس ممتازه. مساحه الاكتاف زي ما انتم شايفين تاخد 3 كبار. وكمان مساحات الركب فيه والاقدام ممتازه جدا، خصوصا ان هم مراعيين ان الكونسول داخل لجوه شويه عشان يوسع مكان لرجلين اللي هيقعد في النص. والارضيه بتاعت العربيه شبه مسطحه، فالقعده ورا في العربيه دي ممتازه جدا. الفرش بتاع العربيه كله بيجي من الجلد الاسود وفيه تطريز كده باللون الابيض. الكراسي الاماميه للعربيه فيها تصميم لطيف وبتوفر راحه جلوس جيده وبتوفر لك ثبات جيد برضو. الاجناب اللي موجوده فيها ما هياش طالعه بشكل بارز، ولكن في الاول وفي الاخر هي مش عربيه رياضيه، هي عربيه عائليه. والمقاعد الاماميه بتيجي كهرباء، ولكن كرسي الراكب ما بتقدرش تتحكم في الارتفاع بتاعه. كمان بيجي فيهم تدفئه وتبريد. الابواب الاماميه الخامات المستخدمه فيها تعتبر جيده جدا في القسم العلوي منها. السماعات بتاعه النظام الصوتي واخده شبه شويه من البرمستر، بتيجي 8 سماعات يعتبر جيد. الجزء اللي بتسند عليه كوعك برضو مريح جدا. والوحده اللي فيها التحكم بالنوافذ محاطه بالبيانو بلاك وفيها فريم كده باللون الفضي. الجيوب بتاعه الابواب الاماميه تعتبر ممتازه كمساحات وتخزين، ولكن هي مش مبطنه، فلو حطيت فيها حاجه معدن هتعمل اصوات. والابواب فيها الاضاءه المحيطه الامبيانت لايت، مع برضو القسم اللي موجود هنا في التابلو بيبقى منور معاك بالليل. التابلو كله بقى الخامات اللي مستخدمه فيه مواد لينه، فيها برضو التطريز اللي باللون الابيض، فيها الهيد اب ديسبلاي بيعرض لك بيانات مهمه جدا قدامك على الشاشه وبتقدر تتحكم في ايه اللي بيتعرض، بما فيها كمان بيانات الملاحه. والتصميم بتاع التابلو بصراحه بسيط وحلو وانسيابي، وانا عاجبني الجزء اللي هو اللي بارز ده. برضو دي اذواق شخصيه مع فتحات التكييف الممتده، وان كانت الفتحات موجوده في اماكن محدده، يعني هنا ما بيطلعش هواء. الدركسيون بتاع العربيه بيجي من الجلد، وانا بصراحه دركسيونات عربيات هافال انا ما بحبش شكلها قوي، بحسها ضخمه بزياده، والشكل بتاعه بيديني ايحاء كده شبه البريدتور اللي كان في الفيلم بتاع ارنولد. وكمان المسكه بتاعته ما بتبقاش مريحه قوي، بحسه ناشف شويه، رغم ان هو معمول فيه تطريز برضو باللون الابيض وشويه حركات واشكال. وهو تلسكوبيك بتقدر ان انت تظبطه في الاربع اتجاهات، وهو طبعا متعدد الوظائف او مالتي فانكشن. الجزء اللي على شمالك للتحكم في التليفون والميديا، والجزء اللي على يمينك للتحكم في لوحه العدادات والحاجات اللي بتتعرض عليها. وكمان زرار انت بتترجمه على فيفوريت فانكشن انت بتبقى عايزها. ومثبت السرعه التفاعلي الموجود في العربيه موجود في دراع ورا الدركسيون. وبرده في وحده تحكم هنا، زراير لفتح وقفل الشنطه وتشغيل نظام الهيل ديسنت كنترول والتحكم في الاي اس بي وارتفاع الاضاءه بتاعه الفوانيس الاماميه. لوحه العدادات بتاعه العربيه ديجيتال 10 وربع بوصه. النقاء والسطوع بتوعها يعتبروا ممتازين، وليها شكلين بتختار ما بينهم. بتعرض لك بيانات الرحله، بيانات نظام الهايبريد، بتعرض لك الاستهلاك الوقتي للبنزين وبرده الاستهلاك اثناء الرحله والمدى اللي العربيه هتمشيهولك. كمان بتعرض الحاله بتاعه نظام اعاده تدوير الطاقه والميديا اللي شغاله والتليفون. بالنسبه بقى للشاشه بتاعه النظام المعلوماتي والترفيهي بتيجي 12.3 بوصه. يعتبر الريزوليوشن بتاعها جيد جدا والسطوع بتاعها ممتاز، ولكن يعيبها انها مش سريعه قوي، لاجي كده شويه في الاستعمال. وكمان النظام اجمالا النهارده ما بقاش يعتبر من اسرع الانظمه اللي موجوده وسط المنافسين بتوعها. والجرافيكس بتاعته انا شايفها بسيطه شويه على انها تبقى موجوده في سنه 25. هي فيها التحكم بكل الوظائف تقريبا باستثناء حاجات بسيطه قوي موجوده في زراير تحتها، زي فتح وقفل التكييف والزرارين بتوع ازاله البخار من على ازاز العربيه الامامي والخلفي وتشغيل الكاميرات. بس انا شايف ان هي فيها كذا نقطه كان المفروض يكونوا احسن من كده. والعربيه صحيح فيها ابل كار بلاي واندرويد اوتو، بس لو انت مشغل الاندرويد اوتو انت ما بتعرفش تخرج منه باي طريقه توصل للهوم بيج عشان خاطر تغير اي وظيفه تانية. لازم تخرج باي طريقه بقى. انا تحيلت عليها ان انا بدوس على الفيفوريت باتن ده فبيشغل لي حاجه تانية، فبخرج من الاندرويد اوتو عن طريقه واظبط اللي انا عايزه وارجع له تاني. فدي طبعا حاجه المفروض ما تكونش موجوده، كانت تتحل بمنتهى السهوله ان انت حتى تعمل الشاشه من فوق من الجنب من اي حته، او يحط لك هوم باتن موجود في زرار فيزيكال بره، كان هيحل المشكله دي. بعيدا عن كده هي فيها ضبط النظام، الوقت، اعدادات السياره، مواصفات السلامه والامان المتكامله اللي موجوده فيها، كمان الكاميرات ال 360 الممتازه ونظام الاوتو بارك. واجمالا يعتبر النظام جيد، ولكن زي ما بنقول العربيه دي بتنافس مع منافسين كبار قوي، فهو يعتبر اقل من اللي بينزل في العربيات الكوريه زي التوسان والسبورتاج
واقل طبعا من المنافسين الاوروبيين زي سيات اتيكا ورينو استرال وخلافه. الكونسول الوسطي في العربيه حافظ على نفس الشكل بتاعه، موجود معمول من البيانو بلاك وفيه تطعيمات بالماده الشبيهه بالكروم. الناقل بتاع الحركه نفس البكره اللي موجوده في اللي قبل الفيس ليفت، وقدامها مكان الشاحن اللاسلكي، تحتها مساحه تخزين مهوله، وفيها منفذين يو اس بي ومنفذ 12 فولت، والمنفذ اليو اس بي الفانكشنال الوحيد اللي تقدر تشغل بيه فلاشايه او تشغل بيه التليفون هو اللي موجود ناحيه السواق. هنلاقي موجود هنا 2 حاملات اكواب بنقاط التثبيت بتاعتهم، والمسند الوسطي مساحه التخزين اللي فيه عميقه جدا، مع المساحه اللي هنا والموجوده في تابلو العربيه تعتبر برضو مساحات التخزين في العربيه دي ممتازه، ولكن اللي هنا مش مبطن. وهنلاقي عامل لك هنا علقه صغيره كده بتستحمل اوزان لحد 3 كيلو جرام، مكان لتخزين النضاره بتاعه الشمس. واجمالا البراكتيكاليتي او مساحات التخزين والجلوس في العربيه الهافال الاتش 6 تعتبر ممتازه جدا، ويمكن تكون الافضل في الفئه بتاعتها. وضعيه الجلوس ومساحات الرؤيه في الهافال الاتش 6 ممتازه. انت قاعد متحكم في العربيه تماما، الكرسي بتعليه بتوطيه زي ما انت حابب تقعد، المساحات الزجاجيه مهوله حواليك في كل الاتجاهات، المرايات حجمها كبير بتوفر مدى رؤية متميز جدا، فيها تحذيرات النقاط العمياء، كمان كبوت العربية عالي فانت كاشف المقدمة بتاعتها. نظام الكاميرات ال 360 بيتدخل في الوقت المناسب، بيكشف لك الأجناب والحتت اللي تحت العربية اللي انت مش شايفها، فبصراحة العربية مأمناك تماما في الحتة دي. وحتى لو ماشي في زحمة مرورية فالعربية برضو فيها نظام بيساعدك في الزحمة، بحيث ان هو يمنعك او يحذرك ان انت ترمي على العربيه جنبك يمين او شمال. منظومه الحركه اللي موجوده في العربيه دي هي منظومه هجين، هي مش مايلد هايبريد ولا بلاج ان هايبريد، انت ما بتشحنهاش، هي البطاريه اللي فيها بتشحن عن طريق نظام اعاده استرجاع الطاقه الحركيه، فيها ريجنريتيف انرجي بتيجي من الفرامل، ولما بتشيل رجلك من على دواسه البنزين بيتم استرجاع الطاقه وهي اللي بتروح تشحن البطاريه. وهو نظام مريح جدا وبيشتغل سيملس كده، انت ما بتحسش بالتنقل اللي بيحصل ما بين الموتور الاحتراقي الداخلي ولا الموتور الكهرباء، والعربيه بتبقى ماشيه بمنتهى النعومه والسلاسه. العربيه فيها موتور بنزين 1500 بيولد قوه 150 حصان وعزم دوران 230 نيوتن، وفيها بقى موتور كهربائي بيولد قوه 174 حصان لوحده وعزم دوران 300 نيوتن. بس المنظومة دي متكاملة بقى لما بتشتغل مع بعض بتولد قوة قصوى 240 حصان وعزم دوران أقصى يبلغ 530 نيوتن، بس ما بيبقوش طالعين على طول، دول بيطلعوا في حالة انك بتبقى حارق على السبورت مود مثلا او دايس دوسة شديدة على العربية، فبيطلع العزم اللحظي ده في ساعتها، بعد كده بيرجع يهبط تاني بينزل لحد 350 نيوتن تقريبا. والعربية فيها ناقل حركة DHT يعني ديديكيتد هايبريد ترانسميشن، ما هواش سي في تي، ما هواش دول كلاتش، ما هواش علبه تروس بالمعنى اللي انت عارفه، هو اشبه ما يكون بالسي في تي، ولكن هو مخصص للعربيات اللي بتشتغل بمنظومتين حركه، كهرباء واحتراق داخلي، بحيث ان هو بيولد القوه القصوى من المنظومتين، وفي نفس الوقت بيحقق الافشنسي او التوفير المطلوب من هذه المنظومة. العربية المفروض من 0 ل 100 في 7 ثواني و9، وسرعتها القصوى محددة على 180 كيلومتر في الساعة، وبيجيب ال 180 بمنتهى السهولة والسرعة. أنا عملت بالعربية 3 تجارب للتسارع من 0 ل 100. أفضل توقيت حققته كان 8 ثواني وجزئين، وده حققته لما كان التراكشن بتاع العربية شغال. لما بفصل التراكشن بتاع العربية العجل بيفضل يعمل ويل سبين جامد جدا، وحتى والتراكشن شغال بتعمل ويل سبين جامد جدا برضه. فلو يعني if it hooks زي ما بنقول، اتوقع انها هتنزل عن ال7 ثواني و8، 7 ثواني و7، تسارع كويس جدا على حجم ووزن العربيه. وطبعا اختبار التسارع عملناه واحنا طافيين التكييف وعلى النمط الرياضي للعربيه. العربيه فيها 4 انماط للقياده، النمط الطبيعي النورمال اللي بتبطل وبتدور بترجع عليه باي ديفولت، نمط رياضي، في نمط للتلج، وفي نمط اقتصادي. كمان الدريكسيون بتاع العربيه ليه 3 انماط هو كمان، النمط المريح والنمط الرياضي والنمط الخفيف اللايت اللي هو هيخلي الدريكسيون خفيف جدا داخل المدينه. والدريكسيون عموما بتاع العربيه يعتبر خفيف في كل حالاته، يعني حتى وهو على النمط الرياضي هو احسن شويه، ولكن برضه هو المردود بتاعه اميل للراحه وللخفه. طبعا العربيه بالنظام الهجين اللي فيها وزنها اتقل من العربيه البنزين العاديه،
وده شيء ملحوظ في السواقه. بتاخد بالك في الملفات من ميل الجسم، وبتاخد بالك من ردود الافعال بتاعه جهاز التعليق. جهاز التعليق اللي في العربيه مستقل بالكامل، قوائم ماكفيرسون في الامام ومالتي لينك او متعدد الوصلات في الخلف. العربيه بتوفر ثبات وراحه كويسين جدا، ولكن لو في مطبات هواء او انت محمل العربيه بعدد افراد وشنط، بيبقى الريباوند او الارتداد بتاع جهاز التعليق الخلفي فيها اقل من المعتاد، وبالتالي ساعات بتحس بازعاج في بدن العربيه او بتحس ان هو بيعمل ارتداد اكتر من اللي المفروض يعمله. ولكن دون ذلك انت لو اتعاملت مع العربيه التعامل الطبيعي المناسب لحجمها ووزنها والطبيعه اللي هي معموله عشانها، هتلاقي انها بتوفر ثبات وتماسك وراحه كويسين جدا. بعيدا بقى عن التسارع، لو عايز تتسارع من 90 ل 120 مثلا، هنا بقى النظام الهايبريد لما بتبقى البطاريه مشحونه وبيتدخل، احنا على فكره كنا 90 دلوقتي بقينا 150. هي دي الحته اللي العربيه مميزه فيها، وهو ده الفايده اللي بيتدخل فيها الموتور الكهرباء وبيطلع فيها الانستنت بوست والانستنت تورك اللي احنا عارفينه ده، اللي هو ال 530 نيوتن بيطلعوا في اوقات زي دي. استهلاك البنزين بقى في وسط كل اللي احنا بنعمله ده ممكن ان انت توصله ل 5 لتر لكل 100 كيلو متر او اقل كمان، لان النظام الكهرباء بيتدخل بطريقه ذكيه جدا في العربيه. العزل الصوتي في العربيه ممكن يتصنف متوسط او دون المتوسط، لان انت بتبتدي تسمع اصوات هواء من 80 او من 90. كمان العزل الارضي بتاعها ما هواش مميز، والموتور لما بتجري بالعربيه جامد برضه صوته بيدخل لك جوه في المقصوره. مواصفات السلامة والأمان المتوفرة في الهافال ال H6 ال HEV تعتبر محترمة جدا ومتكاملة. العربية فيها 6 وسائد هوائية، فيها نظام منع انغلاق المكابح، توزيع إلكتروني لقوة الكبح، فيها نظام الثبات الإلكتروني، فيها نظام للسيطرة على السيارة في المنحدرات والمرتفعات، فيها أوتو هولد، فيها نظام مراقبة ضغط الهواء في الإطارات وبيجيب لك درجة الحرارة في كل إطار، فيها كاميرات 360، فيها نظام المساعدة في الزحام المروري، فيها الفرامل التلقائية، فيها تحذير الاصطدام الأمامي، تحذير الاصطدام الخلفي، وفيها توقف تلقائي لو بترجع بظهرك وفي عربية وراك أو مشاة. كمان فيها أنظمة التحذير على الخروج من الحارة المرورية والبقاء في الحارة المرورية، وفيها حساس نور ومطر. والعربية بجيلها الحالي ده من قبل الفيس ليفت كانت واخدة 5 نجوم في تقييم السلامة الأسترالية الأستراليان NCAP، فمواصفة الأمان فيها هنديها 10/10 مرتاح. طيب نيجي بقى للحكم النهائي أو التقييم النهائي للعربية دي. الهافال ال H6 الهايبريد بتيجي فئة واحدة 1,795,000، وده السعر الصحيح يوم تصوير الفيديو. وبعيدا عن كون السعر عالي او مناسب، فالسعر ده النهارده بقى حاططها في منافسه شديده مع منافسين اوروبيين اقوياء جدا ومنافسين اسيويين سواء كوريا او اليابان او حتى منافسين صينيات زيها. مميزات العربيه ان مما لا شك فيه ان منظومه المحرك الهجين اللي موجوده فيها هي منظومه ممتازه ومتميزه للغايه. فكره ان العربيه بتنقل وبتقدر ان انت تمشيها كهرباء من غير ما تقف وتضيع وقت في شحن، دي فكرة كويسة جدا، وأنا دايما من مشجعي هذه الفكرة. العربية بتقدر إنها تمشي كهرباء مسافة معقولة جدا، وأول ما بتدورها بتفضل ماشي بيها، ولحد سرعات زي 60 و80 ممكن تفضل ماشية معاك كهرباء. وسهولة وسلاسة الانتقال ما بين الكهرباء والمحرك الاحتراقي الداخلي بالنسبة لي كانت برضو نقطة من النقاط المميزة جدا في العربية. الموضوع ده فرق جدا في استهلاك البنزين والنعومة عن النسخة البنزين، وكمان خلاك توصل بيها لمعدلات استهلاك في حدود ال5 لتر لكل 100 كيلو متر، ودي معدلات ما كناش نحلم ان احنا نشوفها في عربيه صيني. من المميزات برضو ان توكيل العربيه شركه GB أوتو، شركه كبيره وليها مراكز خدمه متعدده في جميع انحاء مصر. ومن اهم المميزات ان لم تكن اهمها المساحات يا جماعه، المساحات المهوله اللي موجوده جوه العربيه. كمان الاداء حلو. الموضوع بتاع الهايبريد ده فارق في اداء العربيه. التكييف بتاع العربيه حلو، لما جربت ال H6 كان تكييفها ممتاز، واعتقد ان ده هيبقى حلو قوي برضه. الكماليات اللي في العربيه ممتازه، نظام الكاميرات اللي موجود في العربيه هايل بصراحه، مستوى الامان ومواصفات السلامه والامان اللي في العربيه هايلين لا غبار عليهم، والعربيه مريحه الى حد كبير، وبتيجي بضمان 5 سنين او 150,000 كيلو، والبطارية ليها ضمان مستقل 8 سنين او 160,000 كيلو. عيوب العربية بالنسبة لي في فترة تجربة تجاوزت الاسبوع كانت النظام المعلوماتي والترفيهي، ان هو بقى اوت ديتد دلوقتي، غير لما جربنا الهافال من 3 سنين ال H6
وكان في وقتها النظام ده ما تاخرش قوي عن المنافسين اللي جددوا عربياتهم. والنقطه الثانيه متعلقه بتجربه القياده بقى، وهي التقل الاضافي اللي البطاريه زودته على القسم الخلفي من العربيه واثر على جهاز التعليق زي ما شفنا في تجربه القياده. برضو قد تكون نقطه مش فارقه مع كل الناس، ولكن وجب التوضيح. وكمان التاثير اللي حصل على حجم الشنطه، انها بقت اصغر من الشنطه البنزين، ولكن دي حاجه موجوده في كل العربيات الهجين، وان العربيه بتنزل من غير ستبن وكاوتشاتها ما هياش ران فلات، موجود فيها طقم اصلاح. فدي بتشكل مشكله لو الكاوتش لا قدر الله ضرب على الطريق، وانت مش هتعرف ساعتها ان انت تستخدم الماده او الكمبريسور اللي معاك. بس اجمالا العربيه فعلا بتقدم تجربه جيده جدا. ورايي الشخصي انك لو هتجيب العربيه دي تبع مبادره المغتربين بالخارج من الخليج، فهتبقى اختيار ممتاز بسبب التوفير اللي هتوفره وبسبب الفلوس اللي هترجع لك بعد 5 سنين. ونصيحة اخوية بقى، لو هتجيبها مبادرة هاتها من التوكيل هنا عشان تاخد الضمان كامل بدون اي حوارات، وتبقى ضربت عصفورين بحجر واحد. ولو هتشتري العربية بقى الشراء العادي بتاعنا هنا، فساعتها انت لازم برضو تشوف اولوياتك واحتياجاتك في ظل الشرح اللي احنا شرحناه لمميزات وعيوب العربية، وتقعد كده تحسبها بالورقة والقلم وتحط المنافسين معاها في وجه مقارنة وتشوف الأنسب ليك وتتوكل على الله وربنا يوفقك في اختيارك. في ختام الريفيو أتمنى أن أنا أكون نقلت كل التفاصيل الخاصة بالهافال H6 HEV نسخة الهايبريد. لو في أي حاجة ما قلناهاش اكتبوها لنا في التعليقات. ما تنسوش تتابعوا أخبار السيارات المحلية والعالمية على الموقع بتاعنا، هكتبه لحضراتكم هنا على الشاشة. كمان اعملوا لنا فولو على كل السوشيال ميديا بتاعتنا، ده الهاندل الموحد بتاعها. ما تنسوش تشتركوا في قناة اليوتيوب. متشكر على المتابعة واشوفكم على خير في فيديو جديد قريب ان شاء الله.